ازاي الاختراع ده ما جاش على بالنا قبل كده؟ ترند الكباب اللي عامل قلق الايام دي. طبعا انا لازم اجربه معاكم، بيسموه دونر او اسكندر كباب. بصراحه الوصفه خطيره، مش كل الترندات بتنجح، ده في الغالب ما بتعجبناش لما بنجربها، بس الترند ده حلو قوي واختراع بجد. انا استخدمت كيلو لحمه مفرومه ولازم يكون فيها نسبه دهون، حطيت عليها بصله واحده مبشوره تكون ناعمه جدا، معلقه ملح كبيره وفلفل اسود، بابريكا، ومعلقتين كبار من الزبادي. اهم حاجه ان احنا نعجن كويس جدا، يعني خدوا وقتكم وانتوا بتعجنوها. هقطع كده ورقتين من الزبدة، أول واحدة هتعينها الأول بالزيت، وهاخد شوية من اللحمة أفردها كده على الورقة وأحط عليها الورقة التانية، وهفرد اللحمة كده كلها على الورقة. هشيل الورقة اللي فوق دي، ما ترموهاش، خلوها عشان نستخدمها مع باقي الورق، وهلفها رول كده. كيلو اللحمة عملت بيه بالظبط 5 رولات. هحطهم كده جنب بعض في الصينية وهدخلهم فرن ساخن لمدة نص ساعة. هقطع بصل، حطيت عليه شوية بقدونس وسماق ورشة ملح وفلفل اسود، وكده خلاص هو جاهز. الاكلة دي كمان عاوزة طحينة، انا حطيت عليها معلقتين زبادي وملح وفلفل اسود، شوية كمون صغيرين وشوية من زيت الزيتون. والمية انا بحطها بالتدريج، وبقلب شوية وبرجع احط شوية مية تانيين لحد ما اظبط القوام. وكده جهزنا الطحينة. كده خلاص هو استوى كويس. انا بحب احمره قوي كده، بحب لونه يبقى عامل كده، وانا شفتهم بيقدموه بطريقتين. انا هحطه في العيش بتاع الشاورما واحط عليه خلطة البصل مع البقدونس اللي احنا عملناها وشوية من الطماطم وكمان الطحينة، وهقفله كده. وكده خلاص هو جاهز. حطيت شوية زبدة في الجريل وحمصه كده شوية عشان يبقى مقرمش من بره. بصراحة الوصفة خطيرة، مش كل الترندات بتنجح، ده في الغالب ما بتعجبناش لما بنجربها، بس الترند ده حلو قوي واختراع بجد، فجربه.